وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه هكما وعلما ونجما نجيناه من القريه التي كانت تعمل القبائس انهم كانوا قوم سوء فاسقين واثقلناه في رحمتنا انه من الصالحين فنوحا اذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه واهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأقطعناهم أجمعين سليمان إذ يحكمان في الحرش إذ نفست فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففحمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبح وَالطَّيْرِ وكنا فاعلين وَعَلَّمْنَا صن التلبون سلكم لا من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء آلمين صدق الله العظيم